طبعا زوين جايب هدايا لامه ولابوه من الكويت، وتعالوا شوفوا الهدايا. على قدي. إيه. والله يا ابوي، اهم شيء بالحياة انت وامي، اذا ما اجيبك وين اجيبك؟ والله يا ما نساكم ابد، والله ما نساكم. بالكويت واسولف اقول ابوي اهم شيء ابوي. نورت البيت. ابوي اهم شيء. نورت البيت يمه. لا والله هواي مشتاق لكم، قال ما اروح الا اجيب هدايا. احنا وياه مو بهدايا يا خاله، احنا وزيوني مو بس بهدايا. لا تعايد، انا اطلع براحتي يا الله. يا عافية، بعد تذكرني ما حقرني. يمه يمه، هاي اول هديه لك يمه، شوفي يمه. شنو؟ يمه شوفي. هاي شوفي. الهدايا تبشر. يمه تاوى مال مخلبة بيض تخبط بعد، شوف يمه، مع خواشيك، مع مال شوربه. يمه تبشر بخير هاي الهدايا. تبشر. مبينة. تبشر، قول يا الله خير. يلا خلينا نشوف. والله تو خلينا نشوف، والله خلينا نشوف. يمه شوف شنو جبت لك، يمه جبت لك حجاب، حجاب اسود، هذا حجابين، حجابات سود، ها، وشيشه ريحه يمه، بس هاي الاصلية وين راحت؟ لا، هاي الريحة اصلية من الكويت كلش، هاي اصلية. ريحه يمه هاي ب 10 دينار. هسه هذا ايش تحكي وياه والله؟ يمه هاي هدايا، لا تحكي عليها. يلا. الله يطيح حظك ويطيح حظ هدايا. ليش خاله؟ ليش؟ بعد. ليش؟ ايش بيه؟ ايش بيه؟ هاي الحجاب ايش بيه؟ خبل هذا. يمه هذا عدس جبت لك كويتي، هذا العدس كويتي بس بعد. يمه ما عنده عدس ما تسوي مثلا؟ لي اياه ما يمه خلينا نشوف والله بعد، يلا بلكي عباية، بلكي حجاب زين. يمه بهارات، انت تحبين البهارات. هاي بهارات. اي. هاي. هاي خوش هديه. هاي فاهيتي. هسه هذا بالله ايش تحكي وياه؟ هسه انا النهار كله سوى فاهيتي. يمه كانت هم جابت لي بهارات زينة مال تشريب لحم. طوري روحك شوي ام صادق. مال جبنا تشريب لك. دجاج لو هاي جايبين. من ابوي. هسه نشوف هديه والله ابو صادق، نشوفها. شو اسوي بيها خالة انت هسه؟ هاي شو تاو. اسوي بيها انت؟ تاو، ايش بيها؟ شنو هسه مثلا شو احط بيها يمه؟ هاي مخلبة بيض تسويها. هاي حتى نص بيضة بيض ماشي. وسياحه تخبل الطبخ. حتى نص بيضة ماشيها. جبت لك حاوية. شوف. هاي حاوية ايه. اقتصادي. هاي خير يمه، هاي خليها. عندك حتى يا لا. عندك. ايش بيه يا خال؟ هاي هدايا ابوي. هاي سرسين بيها حب. ابوي انا جبت لك، ابوي جبت لك قطعه وعطر. كانت ابوك جايب الاحسن من عندي. ابوي هاي قماش كويت، ابوي هذا كويت، شوف. والله ابوي هاي هذا اصل ابو صادق، اصلي كويت اصلي. لا لا، قطعة ابوك خوش قطعة. ابوي مترين جبته على قياس. يا. مترين؟ مترين ونص. شو يصير هاي عمي؟ شنو؟ او صدق؟ او صدق حتى زيوني؟ سروال ما تصير عمي. صدق. غير القطعة 7 امتار، كنت جايب لك متر وين والله يوديها؟ مترين و100 دولار هاي. من الله، من الله يطيح حظك. أوه، قف. ابوي هاي جبت لك ريحه، صح انا شوي خليت من عطرين، عطرها حلو. عمي خذ هداياك واطلع برا. وهاي.